فوالا قلنا عندنا عاوتاني باللي لو مومون سينيتيك، قلنا بلي لو مومون سينيتيك كيتكتب على هاد لا فورم ياك. لو مومون سينيتيك في البوان ا ايغال لو مومون سينيتيك في البوان بي بلس ام في فيكتوريال بي ا ياك. دونك هاد لو مومون سينيتيك راه كيتكتب سو هاد لا فورم، دونك راه سي ان شون انتي سيميتريك. غادي نقدر ناسوسي ليه واحد التورسور، هذاك التورسور اللي كناسوسيو ليه كنسميوه طو. مثلا في البوان ا هاد التورسور كيتسمى تورسور سينيتيك، غنشوفوه في الشابيتر نيميرو 3. دونك تورسور سينيتيك لا ريزولتون ديالو ها هي سي ام في لا ماس فوا لا فيتاس، وكنعرف ام في راه هي بي، هي الكونتيتي دو موفمون، عقلوا عليها بي راه هي ام في. تلقاوها في شي كتاب ولا في شي بوليكوب، دونك راه سي لا ميم شوز، بي سي الكونتيتي دو موفمون. وهنا كنكتب لو مومون فوالا في البوان ا. لا ميم شوز بالنسبه لو مومون ديناميكال اخوان. دونك لو مومون ديناميك حتى هو سيكري سو هاد لا فورم. غنلقاو بلي لو مومون ديناميك في الشابيتر 4 ان شاء الله. لو مومون ديناميك في البوان ا ايغال لو مومون ديناميك في البوان بي بلس ام غاما فيكتوريال بي ا. دونك هذا تا هو سيكري سو فورم دان شون اونتي سيميتريك. غنقدر ناسوسي ليه واحد التورسور. دونك هذاك التورسور اللي كناسوسيو ليه كنسميوه طو ديناميك، سي لو تورسور ديناميك. غنشوفوه في الشابيتر الاخر. لا ريزولتون ديالو هي ام فوا غاما، افيك غاما سي لاكسيليراسيون اي لو مومون سي لو مومون انا غناخذ في البوان ا. دونك لو مومون ديناميك في البوان ا سي كلير. فوالا هادو هما لي تورسور اللي غادي نشوفو، سينيتيك سينيماتيك اكستيريور ديناميك. هذا غنشوفوه في شابيتر 2، هذا في شابيتر 3، وهاد الجوج غادي نشوفهم في شابيتر نيميرو 4. داكوغ. دونك اون جينيرال هذاك التورسور طو، دونك اون جينيرال هذاك التورسور طو كتكون عنده واحد لا ريزولتونت و واحد لو مومون مثلا في واحد البوان او. داكوغ. غيقدروا كاينين دي بروف ما كيديروش طو ولا واحد. دونك لي سامبول خدموا بالديال لي بروف ديالكم. بالنسبه للار والام كيتسماو لي زيليمون دو ريدكسيون. داكوغ. هادي وهادي كيتسماو لي زيليمون دو ريدكسيون، يعني لي زيليمون دو ريدكسيون ديال التورسور سينيتيك في ديال التورسور سينيماتيك في البوان ا راه هي لا فيتاس اوميغا، لا فيتاس انستونتاني دو روتاسيون. دونك نديرو في شو انا راه خليت شو درت ام هنا راه في، ديرو في الاخوان في دو ا، في ديال ا، في ديال ا اللي كتنتمي للسوليد بارابور ار. ما رديتش ليها البال سمحوا لي. دونك هنايا لي زيليمون دو ريدكسيون هما اوميغا و في. داكوغ. بحيث هاد اوميغا كتسمى لا ريزولتونت ديال لو تورسور و في كتسمى لو مومون دو تورسور. سي لا ميم شوز هنايا. هاد اف و لو مومون ديال اف هما لي زيليمون دو ريدكسيون. داكوغ. هنا ليليمون دو ريدكسيون هما اف في سيغما، وهنا ام غاما، وهاديك اللعيبه داك لو سامبول ديال لو مومون ديناميك. دونك هادو كيتسماو لي زيليمون de réduction. C'est bon. Ou R راه هي la résultante. R كتسمى la résultante du torseur. Et M كيتسمى le moment du torseur au point O. سي بون. وما ننساش بلي هاد الار و لو مومون راه عندهم دي كومبوزونت. سي كلير. عندهم دي كومبوزونت، وهادوك لي كومبوزونت خاصني ديتيرمينيهم ولا كيعطيوهم ليا. سيتادير هذيك الار مثلا الا كنت خدام في لي كوردوني كارتيزيان راه غنلقاها هي ار اكس سويفون اي بلس ار y suivant J plus RZ suivant K. إلا كنت خدام في الكوردوني سيلندريك غنلقى RR ER R θ E θ RZ EZ et la même chose. C'est bon. وشي حتى لو مومون هاد لو مومون هذا
راه حتى هو عنده واحد الكومبوزونت ام اكس سويفون اي بلس ام y suivant j plus m z suivant k. D'accord? C'est-à-dire إلا كنت مثلا أنا عندي ان تورسور سينيماتيك فهاد أوميغا راه كيكون عنده واحد لي كومبوزونت سويفون لاكس اكس y z ولا ميم شوز بالنسبة للفيتيس ولا ميم شوز بالنسبة للتورسور اكستيريور تورسور سينيتيك et تورسور ديناميك. دونك دابا غادي نشوفو des opérations sur les vecteurs, sur les torseurs. Opérations sur les torseurs. Donc, sixièmement, partie 6. Opération sur les torseurs. يلا تبعوا معايا. soit طو 1 في واحد البوان او عنده لا ريزولتونت R1 وعنده لو مومون M1 في البوان او et طو 2 في البوان او عنده لا ريزولتونت R2 وعنده لو مومون 2 في البوان داكوغ. دونك انا بغيت لا سوم ديال لي دو تورسور لا سوم ديال طو 1 بلس طو 2 دونك طو 1 بلس طو 2 شنو غادي تساوي تو سامبلومون كنجمع لي ريزولطونت و لي مومون صافي. دونك ملي غنجي نحسب طو 1 بلس او 2 اللي غنسميها لا سوم. دونك حاولوا تسميوها باش يمشي داكشي مقاد. لا سوم de taux 1 plus taux 2. Donc, faites le cas. La somme de taux 1 plus au taux 2 s'écrit taux 1 plus taux 2. Fait le même point. Les opérations qui dérivent le même point. Attention. Donc, c'est R1 plus R2 et le moment 1 fait le point O plus le moment 2 fait le point O. ماشي دير ليا point O مع point A ولا point B ولا في le même point. C'est bon. Donc d'abord ناخدو le commandement de deux torseurs. Commandement de taux 1 et taux 2. كنوطيوه taux 1 fois taux 2. D'accord. هو le produit scalaire ما بين les deux torseurs. هو taux 1 كنديروا ليه هاد اللعيبه هادي دواره وسط واحد الكارو فوا طو 2 ايكال كناخذ لا ريزولطونت الاولى سكالير لو مومون الثاني بلس لا ريزولطونت الثانيه سكالير لو مومون الاول. دونك غيعطيك هو R1 سكالير لو مومون 2 ديال او بلس R2 سكالير لو مومون 1 في البوان او. سي بون. Et après غنشوفو دابا تورسور فوا واحد لاندا. دونك هنا ما قلتهاش زيدو هنا اي واحد النومبر ريال لاندا ابارتونون ا ار. دونك الا شديت واحد لا لونغور ولا واحد لو نومبر ضربتو في ان تورسور. دونك لونغور بيان ان نومبر فوا ان تورسور تو سامبلومون لاندا طو 1 في البوان او راه هي لامدا R1 et lambda le moment 1 fait le point O et lambda taux 2 fait le point O rahia lambda R2 et lambda le moment 2 fait le point. C'est clair. D'abord on l'invariant scalaire. L'invariant scalaire et l'invariant vectoriel. Donc on dit l'invariant scalaire et l'invariant vectoriel. L'invariant scalaire est un vecteur.
l'invariant scalaire كنسميوه IS. Donc l'invariant scalaire tout simplement هو le produit scalaire entre le moment et la résultante. C'est clair? Donc هو le produit scalaire I égale R scalaire le moment. Et pour l'invariant vectoriel, هو I ou bien J, c'est I égale IS, اللي هو l'invariant scalaire sur la norme de la résultante R. وما ننساش بلي لا نورم ديال لا ريزولتونت R غيكون هو الغاسين كاري ديال RX au carré plus RY au carré plus RZ au carré suivant U. Avec U égale R sur la norme de R. C'est clair? Donc I, vecteur bien sûr, لأنه un variant vectoriel, c'est IS sur la norme de R fois vecteur R sur la norme de R. C'est bon? Donc l'invariant scalaire et l'invariant vectoriel. D'abord ندوزو type du torseur والاكس سنترال وغنساليو الشابيتر واخا طولنا فيها شويه مي خاصكم ضروري تفهموا غنساليوها باش ندوزو للتمارين. داكوغ دونك غادي نديرو كيلك تيب دو تورسور لي تيب دو تورسور. شحال وصلنا؟ الى 7 نيميرو 7. انس شوف الكاميرا واش باقا فيها 20 دقيقه شحال ديال الوقت حيت كتقطع وكنبقى نهضر ديما كطرا لي. دونك تيب دو تورسور لا باقا فيها 7 دقائق صافي. تيب دو تورسور. دونك لي تيب دو تورسور الشباب عندنا ثلاثه. كاين تورسور نول، تورسور كوبل اي تورسور غليسور. عقلوا عليها. دونك كاينين 3 اللي هما تورسور nul ou qu'un torseur couple ou qu'un torseur glisseur. بالنسبة للتورسور نول ما نسميتو باينة لا ريزولتونت ديالو كتكون نول و لو مومون ديالو كيكون نول. دونك تورسور نول هو واحد تورسور طو عنده اون ريزولتونت نول و عنده لو مومون نول في واحد بوان او. دونك ايكال زيرو لو مومون حتى هو ايكال زيرو في واحد لو بوان. داكوغ سيتادير ار ايكال زيرو اي لو مومون ام ايكال زيرو. بالنسبة للتورسور كوبل ou bien torseur glisseur. دونك هاد 3 ديال لي تيب خاصكم تكونوا عارفينهم. داكوغ الشباب. دونك بالنسبه للتورسور كوبل كتكون عندك طو ايكال ار اي لو مومون في البوان او. الوغ بالنسبه لهاد لو تورسور هذا غير من باش نعطيكم واحد لا ميثود باش تبقاو عاقلين عليهم. كتكون عنده لا ريزولتونت ديفيرون دو زيرو. دونك كتكون ار la résultante différent de 0 mais l'invariant scalaire اللي هو R scalaire M كيكون égal 0 صافي. دونك كتكون R différent de 0 l'invariant scalaire اللي هو R scalaire le moment في واحد البوان O مثلا كيكون نول. سي بون. بالنسبة للتورسور غليسور هو واحد تورسور طو égal كتكون عنده هنايا ار وهنا زيرو. داكوغ دونك كتكون هنا ار وهنا زيرو سيتادير لو مومون في واحد البوان او كيكون ايكال زيرو.
فوالا. بقى لينا دابا لاكس سونطرال. دونك اخر حاجه غنديروها هي لاكس سونطرال، ولاكس سونطرال غادي ندخلوه مع واحد لا سيري. دونك الفيديو الجاي غنديرو فيه لاكس سونطرال وواحد السيري نيميرو 1 باش ندخلو لا سينيماتيك دو سوليد. داكور، دونك لاكس سونطرال سيري 1 باش ندخلو لا سينيماتيك دو سوليد. هاد السيري فيها التمارين مزيان باش تميتريزيو هاد لي تورسور، باش ندخلو لي شابيتر لي مهمين بزاف كتر اللي فيهم النقاط بزاف في ليكزام اللي هما السينيماتيك السينيتيك والديناميك باش نحاولوا نساليو بكري حيتاش ما بقاش الوقت. اي فوالا، دونك هما هادو لاكس سونطرال. نتلاقاو الجاي باش نشوفوا لاكس سونطرال اي لا سيري. باي باي. وقيلا قلبت هادو. جبت الموتور انس؟ حطيتيه لتحت؟ دخلتو لاكار كوب. قلبتهم. تغديتي؟ ضربت البيض. عجبنا كيفاش غنكوبيو هاد الفيديو ديال المرة؟